وحنكتشف اليوم إذا حلاوة الجبن هي طرابلسية ولا حمصية. طرابلسية أكيد. طرابلسية. طرابلسية ومين؟ حمصية. طرابلسية. لا طرابلسية أكيد. ليش هي طرابلسية برأيك؟ لأنه ما حدا بيعرف يشتغل على الجبن إلا أهل طرابلس. حتى بيروت بيجوا، من بيروت بيجوا لياخذوا حلاوة الجبن من طرابلس. لأنه هن اللي عملوها. طيب في ناس قبل كانوا عم بيقولوا إنه هي منا طرابلسية، هي بلشت بالأصل بحمص أو بحما. هيدي كلها تعدوا عليها تعدية. لا فيك تجيب حلاوة الجبن الحموية أو الحمصية، وفيك تجيب طرابلسية. هيدي موجودة بقلب مثلا بقلبها جبنة طرابلسية عم بحكيك، بقلبها 80% و20% سميد. أما الحمصية 80% سميد و20% جبنة. أنا بتصور إنه أكيد سورية، لأنه معظم أكلاتنا 90% من الأكل والحلو بتصور أصلهم سوري، ونحن أكترية الأكل والحلويات أخذينا عنهم، يعني هيك بالمبدأ. طرابلسية، بس الحمصيين أخذوها من عنا.